سلام للسلام. عم نسمع ميساء؟ اوكي. ميساء اجت ما في صوت، يعني هون تعلمت تطلع صوتها. شو اسمي؟ شو لون هالسيارة اللي معي؟ ايه؟ We have 24 Syrian refugee children at FAID and they are supported by UNHCR. بس نسمع مالك انت بترفع ايدك، اوكي؟ مالك. بس تسمع صوت بابا عم يعمل هيك بتمشي خطوة واحدة، اتفقنا؟ عمري تندين هون مريضة دي داري ما بنتنا. بابا أخذنا على المدرسة ببيروت، تعلمت بلشت أحكي أحرب ولقيتم تعال أحرب ومطيع تعمل مثلي ما بيت ما بيع عافي مثل بالبيت لا كفي الحياة بعدين.